شاهدتم في الحلقة السابقة من مسلسل لعبة الزمن. بلاش سيدك البرك على الضوء. الله يرزقك الجنة يا سي البرك، الله ينصرك. آمين يا سي البرك. طلق صراحة وليداتي، رفديهم ورجعوا عليا. راك عارف واش راك تقول؟ أنا مرت راك. نعم حضرات، غدوة إن شاء الله قبل ما تدخل الكوميسارية جيب لي الملف المدني تاع الضاوية وولادها. ورانا عولنا وغادي نوعدوك باللي غادي نبقاو نخدموا الحلال، هي غير تهني دروك. هيا الأقميصة الأقميصة، هيا السباح يسبح المسكين، رمضان ما بقاش رمضان ما بقاش. قميص ب 60 مليون باطل باطل. هيا سبح سبح، تبغي من حبة تبغي كومبي. هيا قرب يا مسلمين contre على المنافقين. يا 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 روحوا يا المسلمين، مرحبا مرحبا، الصلاة مقبولة. هيا سبح سبح، رمضان ما بقاش، ارواح ارواح تسبح. السلام عليكم. الله يعاونك خويا. والدي خويا شحال تبيع الأقميصة؟ هذا عطاوني فيه 60 مليون. الله أكبر. واه الله أكبر. كاين هذا عطاوني فيه 40 مليون، بصح مادامك جيت تشري عليا نحسبها لك 35 مليون. الصلاة تفوت بي خويا. تفوت تفوت. هاو باين خويا، أنا عودت نصلي باش تشري التوني تاع صلاة، بتجي صلاة إن شاء الله. إن شاء الله. شحال قلت لي؟ هذيك 60 مليون، ها هي هذه. كاش واحد مواشي خويا؟ هذه عطاوني فيها 40، وإذا راك باغي تصلي باش ربي يغفر لك حسبها صاحبي ب 35 نخدمها معاك. ماشي مشكل خويا، تفوت صلاة بهذا الثاني. تفوت تفوت. شحال قلت لي؟ 35 مليون. الله أكبر. كاش اللي يصلي؟ السلام عليكم. تاع الصبح خويا. هيا سبح سبح سبح، 100 مليون 100 مليون خويا، 100 مليون. شحال طيح لي الحبة؟ مليون الحبة. هيا هنايا. بزاف خويا بزاف خويا، أنا قلت هذا رمضان إن شاء الله نبدي نصلي شوية تسابيح شوية صلاة، ربي كاش ما يغفر لنا. عندي تاع l'occasion نكريها لك غير شهر رمضان. خويا جات على يدك، جات شابة شابة. روح نقول لك خلصني، دبر راسك. انا دبر راسك نحسبها لك بالحبة. التسابيح كاع طاحوا خويا، هذه من الخطفة نتاعكم. الله يعاونكم. اروح نكري لك غير شهر رمضان. اللي يصلي لا اللي يصوم. ايوا هذا هرسنا السبحة وما يصلي ما فالس. راه جاي الوقت اللي غادي الجماعة يبقاو يدخلوا لها بالدراهم وإلا لحقوا. واه هذا الا ما ماتش قبل ذاك الوقت. أيام وليالي عايش وحداني، وعدي خلاني مغبون مهاني. أيام وليالي عايش وحداني، وعدي خلاني مغبون مهاني. يا خويا رواح تشوف هذا الزمان المكشوف، يا خويا رواح تشوف هذا الزمان المكشوف، فيه الذهب المتحوف وفيه موديح الصوف. ثواني دقايق سوايع وسنين، ضاعوا شبان في غياب الدين. ثواني دقايق سوايع وسنين، ضاعوا شبان في غياب الدين. دنيا غرارة والزمان صعيب، والناس قباحت والقلوب حديد. دنيا غرارة. الزمان صعيب، الناس قباح حتى والقلوب حديد. كاين الزين يا وكاين الشين، الطف يا ربي يا رحمن يا رحيم. الجلبان يا دي الجلبان، اخير من البنات، اروح دي البيترا في الزين، اخمر الخدام. الجلبان دي الجلبان، الجلبان خير من البنات، البصله الزينة في الكبس دايرة السينما. وعليكم السلام ورحمة الله. البصلو البصله خويا، البصله دايرة 100 mille. الجلبان الجلبه دايرة 300 mille. betterave ال betterave رانا نقولوا 550، 500,000 روح. راكم ماشيين صاحبي، جهنم وراه عندكم العز. ويلا غالب، حنا رانا نهضروا على 2060، رانا نخمو فيكم باش 2060 كي تسمع le prix ما تجيكش اسماء قلبية خويا. ويا عيش اليوم غادي خليها على ربي. betterave كوله صاحبي، جارك ناقص، قولوا مليح للدم. اخويا خدمنا الحلال ما خليتونا، خدمنا الحرام كليتونا، نطلبوا ربي تغيب عليكم كما راها غايبة عليكم لالاكم الزيت، هذا ما يصلح لكم. ها ايه هذه ماشي سبه باش ترجعوا للحرام وتبعدوا على الحلال. ايه كل واحد اي على الاقل الشباب طموح غادي يخلصها غالية، ايه في الدنيا بل الاخيرة. ايه ولاد الضاويه لا باغيين نخدموا الحلال والسلعه سير سارقينها. وين على بالك بلي سارقينها؟ بالك ربي يهداهم وراهم يخدموا في الحلال. يا ودي الحلال عندهم مواليه. سي نور الدين وجا الخوف معروف. باش معروف؟ انت راك مع الحلال ولا مع الحرام؟ اودي انا هضرت غير باش نهضر. اسكت باش تسكت، خطونا من الناس اللي بغى يخدم ربي يسهل عليه. شكرا. قولي لي راكي في بزاف تخدمي في هاد الشركة؟ نعم سيدي المدير، كاش ما تحتاج نعاونك؟ Justement حاب نعرف كيفاش نهار الاجتماع قلتوا لي كاين نقص في الانتاج بسبب توقف الماكينات، لكن راني نشوف الانتاج في ارتفاع بالمقارنة مع الاسبوع اللي فات. والله ما على بالي سيد المدير، انا خدمتي ملفات عمال الشركة فيما يخص الحضور والغياب والرواتب والعلاوات، اما الامور المالية والمحاسبه على حسب علمي السي جمال هو اللي متكلف بها. شكرا نزيهة بنتي، تقدري تروحي للخدمة تاعك. يا جماعة راني بوشي، كاش واحد راه قريب ماكش تسمعوه، واه راني بوشي. اخفوا جماعة ال squad راهم جايين، راهم بال R12. ويتيرو خفوا. يا جماعة طلعوا. يا جماعة ايه وين شو كنتي ديري بالبيرو تاع المدير؟ انت واش دخلك؟ كل واحد يخدم خدمته. على بالك بلي لسانك طوال ولازم له القص. والمقص اللي يقص لها لسانها غادي يقص لك لسانك وودنك. اسمح لي السي عبد الناصر، ما لازم تغفل على حركة ولا واحد من بعض. هاد الشركة راه في بزاف بلا مدير، والله غالب اللي خدمتها. فيها خير ان شاء الله. وقتاش تجيب التيكوطال؟ هذا وقتها سيد المدير. كي تجي عندي البيرو. صح سيدي. المهم ماما انا نروح، هذا هو وقت الخدمة. ايه يا بنتي، روحي لخدمتك وكوني في كتاف باباك، ما ديريش كيما خوك. انا راني واقفة في كتاف بابا وماما، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. راني عارفه يا بنتي، ها خوك نهار هو يتبع في الصحاب، كثير صحاب يبقى بلا بيهم. معليش يا ماما معليش، دوك يكبر ويعرف صلاحه. انا نروح دروك. الله يحفظك يا بنتي، روحي الله يفرحك، يفتحك بيبان السما، الله يبعث لك حاولت الحلال بنتي. السلام عليكم. اهلا وسهلا بك. شلونك يا حبيبي؟ الحمد لله. وشلون احوالك واهلك؟ انتم وش احوالكم؟ الحمد لله يا الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله، شلون الاستقبال وشلون الجمال. انا من السعودية جاي هون للبلد العزيز سبدو. مرحبا بك. مشان الادوات التجميلية. الله في بلدك الثاني الجزائر. الله يخليك. الله بالشعب الجميل. السلام عليكم ولدي. وعليكم السلام ورحمة الله. هيا الحمد لله. يا عبيدي. يا الحجر. يا الحجر مرحبا بك. الحمد لله. تفضلي مرحبا بك. عندك الحماير؟ هاي تفضل. وذاك كريزيل هذاك. غسيل الحجر، غسيل ماشي كريزيل. غير كيف المهم nettoyer. كاين les modèles الحجر. اللي خاصك راه كاين، مرحبا بك. عطيها ولدي عطيها. هذه خطرة مرتي وتتلف لي والله. خاصني داك اللي فيه ال pinceau باش نبقى نلبس. كاين الحاج كاين، خذي راحتك. عطيها الشامبوان عندك؟ كاين les shampoings، شوف les shampoings هما منا. الله زيد لنا الضوء، زيد لنا الضوء. الله يرضي عليك، السيد كان قبلك هنايا ونكمل معاك، ماشي مشكل. وراه هذا السيد اللي تهضر عليه ها هو راه قدامك، كملوا معاه وانت خذ راحتك. شوف راك شحال وانت كان. قلت لك يدي فينا يا حاشا ولله الحاج. راه بالله هو هنا يسمى. انت راك تشوف انت واحد. يا حبيبي أنا مبعوث من السماء مشانك لأنك صالح، مو مثل هون. شم يا حبيبي رائحة الجنة، شم. إيه الحلال اللي قلاه الصبر وطريقه طويلة. إيه ومول الصبر ينال. إيه إيه إيه. وسي فهد واش كاين؟ سي فهد ما نقدرش نفهمك، لازم تلاقى. You. بيا ليام، همومي في الدنيا قاسية، زاد لي جرح الزمان وانا في حياتي شاقية. دارت بيا ليام، همومي في الدنيا قاسية، كترالي يا المحان وعلى ولادي ديما صاحية. من كاس المرار انا شربوني وزمان عليا دار، كتر عليا لا دار، بكات لعيوني ما بقى في الواد غير الحجار. الهموم ما بغات تروح والواد داوى الجروح، شعلت نار الكيا كشفت الاسرار اللي غطات عليا نوار، كلشي طار من يديا. يا مالها حياتي هكدا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمن متضادة معايا وانا مازال صامدة. يا مالها حياتي هكدا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمن متضادة معايا وانا مازال صامدة. دارت بيا ليام، همومي في الدنيا قاسية، زاد لي جرح الزمان وانا في حياتي شاقية. دارت بيا ليام، همومي في الدنيا قاسية، كترالي يا المحان وعلى ولادي ديما صاحية. تشري له بلا حنيني مول النية، القدر يكتب قضاه والقلب الابيض مكواه، ما حن عليا شوية. وزمان العب بالوان ورسام دمعة الحزان، دمعة الولية، وظلام كي ضوي النور تطفى نار لحقت فرحة ولادي اللي بيا. يا مالها حياتي هكدا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمان مضادة معايا وانا مازال صامدة. يا مالها حياتي هكدا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمان مضادة معايا وانا مازال صامدة. يا مالها حياتي هكدا.